أهلا بكم. الجزء الأول من المعلومات عن الدوري المصري، عن 21 فريق، ترتيبهم بالنقط، أبرز المديرين الفنيين، وكمان هيبقى معانا متوسط أعمار اللعيبة. ما تيجوا نشوف. نروح لفرق المقدمة. النادي المصري البورسعيدي المرعب هجوميا في المركز الأول بقيادة التونسي نبيل الكوكي. 2 نادي الزمالك الباحث عن الهوية مع البلجيكي فييرا. 3 مودرن سبورت المجتهد مع كابتن مجدي عبد العاطي. 4 بتروجيت المحظوظ بقيادة سيد عيد. 5 بيراميدز المتذبذب بالمستوى مع يوريزيتش الكرواتي. 6 نادي إنبي الحريص مع حمزة الجمل. 7 غزل المحلة اللي ما استقبلش أهداف لحد دلوقتي والمدافع بشكل قتالي مع كابتن علاء عبد العال. سموحة الثامن الأكثر تعادلا في مباريات، اتعادل 4 مباريات لحد دلوقتي مع الكابتن أحمد عبد العزيز. نروح بقى لفرق وسط الجدول. المركز التاسع سيراميكا كليوباترا المتمرس بسكواته الجديد مع كابتن علي ماهر. المركز العاشر وادي دجلة الفريق الشاب الطموح مع محمد الشيخ. 11 زد المتحدي مع كابتن محمد شوقي. 12 الجونة وهو مش عايز اكتر من كده مع كابتن احمد مصطفى. 13 الاهلي المصري الغير متوقع حتى الان بالقياده الجديده مع عماد نحاس. 14 حرس الحدود الفريق النمطي مع كابتن عبد الحميد بسيوني. 15 طلائع الجيش الفريق المتواضع مع كابتن هيثم شعبان. 16 نادي البنك الاهلي اللي ما كسبش لحد دلوقتي مع المخضرم طارق مصطفى. نروح للفرق اللي في اخر الدوري. مركز 17 نادي الاسماعيلي. اي نادي الاسماعيلي بيحاول باصغر اللاعبين اللي عنده بقياده ميلود حمدي الجزائري. مركز 18 الاتحاد السكندري خارج الخدمه مع كابتن احمد سامي. 19 المقاولون العرب سيء الحظ مع كابتن محمد مكي. كهرباء الاسماعيليه في المركز 20 الاكثر خساره واستقبالا للاهداف مع كابتن رضا شحاته. 21 والاخير فاركو التركيبه لسه ما كملتش مع كابتن احمد خطاب. معانا متوسط اعمار في فرق الدوري المصري. الفريق الاقل متوسط اعمار هو النادي الاسماعيلي 22 سنه ونص، والاكثر هو نادي بيراميدز 29 سنه. اما باقي الفرق في الدوري المصري تقريبا متوسط اعمارهم 26 سنه لكل فريق. من صفات المدرب الناجح انه يحقق نتائج، يطور فريق، يبقى في تجانس في فريق مع افكاره وخططه وتكتيكه في الملعب، يكون عنده الجرأة والمجازفة المحسوبة، يقدر يلعب بكافة الأشكال الخططية ويوجد حلول مع الضغط والدفاع والهجوم والتحولات. بصراحة مجموعة المدربين اللي معانا هم دول أفضل مدربين تتوفر فيهم الخمس شروط دول. نبيل الكوكي الجريء مع دغموم وعمر الساعي ومخلوف. كابتن مجدي عبد العاطي وكتيبته في الضغط في نص الملعب الميد بلوك. يوريزيتش وتركيبته الهجومية الخطيرة بالكارتي ومايلي. أخيرا كابتن محمد الشيخ اللي عارف مستويات فريقته كويس جدا وعارف إمكانياتهم وبيلعب بيهم حسب الفرق اللي بيواجهها. ده ملخص الترتيب لحد الأسبوع الخامس من الدوري المصري موسم 25-26. طبعا ده مش النهائي ولكن لسه الدوري مستمر ولسه الدوري نفسه طويل جدا جدا جدا. شكرا للمتابعة، أتمنى دعمكم، انتظروني في تحليل جديد.